عنا اليوم شقة بإزميت ضمن هذا المجمع، 3 غرف وصالون مع 3 حمامات. عبارة عن مجمع هو حرس، موقف خاص، ألعاب أطفال، بس مسبح ما في. مثل ما شايفين أنا واقف من تحت إطلالة البحر، الشقة هي إلى إطلالة بحر. عمر البناء تقريبا بال4 سنين، مصعد موجود. شقة كثير تشطيبها حلو، حبيت أعطي شكل البناء من برا. هلا نحن نصور من جوا. أنا هون قدام باب الشقة، عندي أسانسير، عندي جار واحد. أول ما بنفوت من هون دغري عندي هون الصالون. طبعا اللي بيحب البيع مع الأساس أو بدون الأساس. عندي هون بلكون، يعني عندي حتى من الاتجاهين عندي إياها على البحر. عندي هون إطلالة البحر، عندي هون مدرسة هدي، عندي هون البلكون. مثل ما شايفين حتى ال AC موجود. عندي هون تراس عريض. وعندي هون إطلالة البحر. عندي السيكا بارك بالكثير 4-5 دقايق. الأساس نوع كتير منيح. عندي المكيفات نوع بيكو. عندي هون حمام للضيوف. عندي هون مخزن صغير. حتى الشقة فيها ماستر، 3 حمامات. حتى بقلب المطبخ حاطين اليوم مكيف، وعندي من هون إطلالة على البحر. مثل ما شايفين. تحت عندي صالون وبلكونتين وحمام ومطبخ، وهون طلعت الدوبلكس. هون عندي أول غرفة نوم، كمان المكيف موجود، في إلها تراس مثل ما شايفين الأساس. هون عندي الحمام ماستر. عندي هون حمام ماستر. عندي هون التراس، عندنا شايفين المساحة. يعني الشقة اليوم عندي إلها إطلالتين. عندي لهونيك مبين جسر. مجمع يلدزلر فوق. وعندي هون الإطلالة كمان من الأمامي. وعندي هون. هون مثل ما شايفين نشافة والغسالة موجود، الدوش. وعندي هون غرفة نوم، وعندي هون آخر غرفة نوم مع الإطلالة.